رحيما
العلي العظيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فتعرفونها وما ربك بغافل عما تعملون. بسم الله الرحمن الرحيم. طاسيم ميم. تلك آيات الكتاب المبين نتلو عليك من نبأ موسى وفرعون بالحق لقوم يؤمنون. إن فرعون علا في الأرض وجعل أهلها شيعا إن فرعون علا في الأرض وجعل أهلها شيعا يستضعف طائفة منهم يذبح أبناءهم ويستحيي نساءهم. إنه
من المفسدين ونريد أن نمن على الذين استضعفوا في الأرض ونجعلهم أئمة ونجعلهم الوارثين ونريد أن نمن على الذين استضعفوا في الأرض ونجعلهم أئمة ونجعلهم الوارثين ونمكن لهم في الأرض ونري فرعون وهامان وجنودهما منهم ما كانوا يحذرون صدق الله العلي العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. التوجيهات الدينية من العتبتين المقدستين. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الخلق أجمعين، محمد وآله الطيبين الطاهرين. نعزي الإمام صاحب الأمر والزمان عجل الله تعالى فرجه الشريف، ومراجع الدين العظام، وأتباع أهل البيت عليهم السلام عامة، وزوار أبي عبد الله الحسين وأخيه أبي الفضل العباس عليهما السلام خاصة، بذكرى استشهاد الصديقة الكبرى فاطمة الزهراء سلام الله عليها، وذلك في مثل يوم غد 3 من شهر جمادى الآخرة، على الرواية الأكثر شهرة أنها عاشت بعد رحيل أبيها 95 يوما. فإننا إذ نتوقف عند ذكرى مصيبة الصديقة الطاهرة تأخذنا الذكرى إلى تجليات القداسة والعفة والطهارة. فمصاب الزهراء عليها السلام لا يتوقف على اليوم الذي ظلمت فيه، بل يمتد إلى يومنا هذا، وهو جزء من تداعيات ذلك اليوم. فتبرج المرأة المسلمة خارج منزلها وتزينها لغير المحارم وعدم الاكتراث بالضوابط الشرعية واللامبالاة بحجابها هو جزء من الأعمال التي تدمي قلب الصديقة الطاهرة وتؤذي قلب رسول الله صلى الله عليه وآله حينما يشاهد أمته تتردى
إلى مستوى دون ما قدمه في أداء رسالته من أتعاب وجهاد إلى حد كبير. وكأن المادة والتهالك على الدنيا أخذتنا بعيدا عن الدين ونأت بنا عن المبادئ والقيم وأنستنا الآخرة والحساب. فعلى المرأة المسلمة أن تقتفي في ديانتها آثار فاطمة الزهراء عليها السلام، وتعمل بموجب أوامر الله تعالى وثقافة القرآن الكريم برعاية شؤون المرأة في الإسلام، لا سيما إذا علمنا أن عظمة الخطيئة تشتد كلما تجاهلنا حرمة العتبات المقدسة، فهي مهبط الملائكة وملتقى الأنبياء والأوصياء. فهذه الأيام هي أيام حزن وعزاء. كانت مولاتنا الزهراء سلام الله عليها في ذلك اليوم وهو الأخير من حياتها طريحة على فراشها، وقد أخذ الضعف منها كل مأخذ. نامت سويعة وإذا بها ترى أباها رسول الله صلى الله عليه وآله وهو يقول: إلي يا بني فإني إليك مشتاق. فقالت: يا أبا والله إني لأشد شوقا إلى لقائك. فقال لها: أنت الليل عندي. فانتبهت من غفوتها واستعدت للرحيل، ولعله كانت في مثل هذه الليلة حيث هيأت نفسها للالتحاق بأبيها. فقامت من مكانها، ولكن بأية حالة؟ سأصور لكم الحالة يعز عليكم أيها الموالون بيان ذلك. يد آخذة بضلعها المكسور وهي تئن من شدة الألم، واليد الأخرى على الجدار. قامت. ما الذي صنعت؟ دعت أطفالها الحسن والحسين وزينب وأم كلثوم عليهم السلام، ونادتهم واحدا واحدا، فغسلت رؤوسهم ودموعها تتقاطر من جوانب عينيها الغائرتين كأنها تودعهم. وصنعت لهم طعاما ونظفت البيت، وقالت لهما: انطلقا إلى قبر جدكما فزوراه. عندها اغتسلت هي ولبست أطهر ثيابها، ثم قالت: يا أسماء، إني داخل إلى الحجرة لأصلي، فإذا انقطع صوتي فناديني، فإن أجبتك، وإلا فاعلمي أني قد لحقت بوالدي. تقول أسماء:
كنت أسمع صوت الزهراء بالمناجاة والصلاة والدعاء وتلاوة القرآن، بينما هي كذلك إذ انقطع صوتها، فدنوت من باب الحجرة وناديتها: يا فاطمة الزهراء، لم تجبني. يا أم الحسن والحسين، لم تجبني. يا بنت رسول الله، لم تجبني. دخلت عليها فإذا بها ممددة نحو القبلة، فكشفت عن وجهها فإذا بها قد فارقت الحياة. رحم الله من نادى: أيوا فاطمة، أيوا مصيبة، أيوا مظلومة. يحق لنا أن نقوم ونعزي مولانا الحسين بمصيبة أمه الزهراء، ونلطم على صدورنا ونهل دموعنا ونصرخ وننادي كلنا بأعلى الأصوات: وفاطمة كسرت ضلعها، وفاطمة كسرت ضلعها، كسرت ضلعها، وفاطمة كسرت ضلعها، كسرت ضلعها، كسرت ضلعها، لطمت خده، لطمت خده، كسرت ضلعها، لطمت خده، كسرت ضلعها، لطمت خده، غصبت حقا، غصبت حقا، ظلمت جهرا، ظلمت جهرا، جهلت قدرا، جهلت قدرا، منعت إرثا، منعت إرثا، شيعت سرا، شيعت سرا، دفنت ليلى، دفنت ليلى، أخفيت قبرا، صرخت زينب، صرخت زينب، ندبت أمه، صرخت زينب، ندبت أمه. يا زهراء. ففي هذه اللحظات الإيمانية والأجواء القدسية، وفي هذه الليلة، ليلة الجمعة، ليلة استشهاد فاطمة الزهراء، وليلة الرحمة والدعاء، وقد اجتمعنا في هذه البقعة الطاهرة في حرم سيد الشهداء وروضة أبي عبد الله الحسين عليه السلام، وتحت قبته المنيرة،
ومن حرم حامل لوائه أبي الفضل العباس نمد أيدينا متضرعين إلى الله تعالى ونلح في الطلب والدعاء بتعجيل فرج وليه إلهنا بوجهك الجليل وبمولانا الحسين الوجيه وجده وأبيه وأمه وأخيه والمعصومين من ذريته وبنيه والمستشهدين بين يديه وبأخيه أبي الفضل العباس قمر العشيرة وبأخته زينب الكبرى العقيلة. يا الله يا الله يا الله عجل وقرب فرج وظهور وليك صاحب الزمان يا الله واجعلنا من أنصاره وأعوانه والمستشهدين بين يديه يا الله. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم كن لوليك الحجة ابن الحسن صلواتك عليه وعلى آبائه في هذه الساعة وفي كل ساعة وليا وحافظا وقائدا وناصرا ودليلا وعينا حتى تسكنه أرضك طوعا وتمتعه فيها طويلا. اللهم يا رب الحسين بحق الحسين اشف صدر الحسين بظهور الحجة يا رب الحجة اشف صدر الحجة بظهور الحجة يا رب المؤمنين اشف صدور المؤمنين بظهور الحجة يا الله يا رحمن يا رحيم يا الله يا رحمن يا رحيم يا الله يا رحمن يا رحيم يا مقلب القلوب ثبت قلبي على دينك برحمتك يا أرحم الراحمين. صلوات.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وآل محمد. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد. الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر. جل جلالك أنت العزيز وأنت غفار الذنوب وأنت أرحم الراحمين. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدًا رسول الله. اللهم صل على محمد وآل محمد. أشهد أن محمدًا رسول الله. صلى الله عليه وآله وسلم. أشهد أن عليًا ولي الله. أشهد أن عليًا أمير المؤمنين وأبناءه المعصومين حجج الله صلوات الله عليهم أجمعين. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. حي على خير العمل. حي على خير العمل. الله أكبر الله أكبر. لا إله إلا الله. لا إله إلا الله. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. الفاتحة مع الصلوات. تقام صلاة الجماعة بإمام سماحة السيد حسن المرعشي. إمام الجماعة سماحة السيد حسن المرعشي
أفضل الأعمال الصلاة على محمد وآل محمد. قد قامت الصلاة، قد قامت الصلاة. سووا الصفوف وأقيموها يرحمكم الله. الله أكبر. تكبيرة الإحرام. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا. الله أكبر. سبحان الله. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. سبحان الله سبحان الله سبحان الله سبحان الله أكبر. الله أكبر. بحول الله. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. كذلك الله أكبر. يا دائم الفضل على الأحسن يا باسط اليدين يا صاحب المواهب السنين صل على محمد وآله وسلم. اغفر لنا يا ذا العلا بهذه برحمتك يا أرحم الراحمين. الله أكبر. سبحان الله. سمع الله لمن حمده. الله أكبر.
الله أكبر. سبحان الله. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. يومه العافية. الله أكبر. بسم الله والله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الله وملائكته يصلون على النبي. يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. تستبشر الملائكة إذا رفع المؤمن صوته بالصلاة على محمد وآل محمد. على حب مولاتنا فاطمة الزهراء ارفعوا أصواتكم بالصلاة على محمد وآل محمد. تسبيح مولاتنا الزهراء عليها السلام ونسألكم الدعاء. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم إني أسألك موجبات رحمتك وعزائم مغفرتك والنجاة من النار ومن كل بلية والفوز بالجنة والرضوان في دار السلام وجوار نبيك محمد عليه وآله السلام. اللهم ما بنا من نعمة فمنك، لا إله إلا أنت. أستغفرك وأتوب إليك. وصل يا رب على محمد وآله الطاهرين. إلهي تقربت في سجدتي إليك بحمدي وترتيلتي. إلهي وعفرت ذلا جبيني إليك ولونت حبك في دمي
فطرتي. أحن إليك حنين اشتياق، أحن إليك حنين اشتياق، فأنت أنيسي في وحدتي. طبعت كتابك وسط الفؤاد، طبعت كتابك وسط الفؤاد فؤاد، وحسن جمالك في مقلتي أراك أراك، ولكن بعين القلوب وهمس النفوس على الفطرة. أراك ولكن بعين القلوب وهمس النفوس على الفطرة، فإني فقير. أراك ولكن بعين القلوب، أراك ولكن بعين القلوب وهمس النفوس على الفطرة، فإني فقير لعلياء رضاك. فإني فقير لعلياء رضاك، وأنت القدير على بهجتي. سماحة السيد صلاة قصر أثابكم الله. سماحة السيد صلاة قصر أثابكم الله. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت
أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أنزلناه في ليلة القدر وما أدراك ما ليلة القدر. ليلة القدر خير من 1000 شهر. تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر. سلام هي حتى مطلع الفجر. الله أكبر. الله أكبر. سبحان الله. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. كذلك الله. الله يا دائم الفضل على البرية يا باسط اليدين بالحسنى يا صاحب المواهب السنية صل على محمد وآله وسلم واغفر لنا يا ذا العلا في هذه الأشياء برحمتك يا أرحم الراحمين. الله أكبر. سبحان الله. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. بسم الله والله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم إنه ليس لي علم بموضع رزقي، وإنما أطلبه بخطرات تخطر على قلبي، فأجول في طلبه البلدان، فأنا فيما أنا طالب كالحيران، لا أدري أفي سهل هو أم في جبل، أم في أرض أم في سماء، أم في بر أم في بحر، وعلى يدي من ومن قبل من. وقد علمت أن علمه عندك وأسبابه بيدك، وأنت الذي تقسمه بلطفك وتسببه برحمتك. اللهم فصل على محمد وآله، واجعل يا رب رزقك لي واسعا، ومطلبه سهلا ومأخذه قريبا، ولا تعنني بطلب ما لم تقدر لي فيه رزقا، فإنك غني عن عذابي، وأنا فقير إلى رحمتك. فصل على محمد وآله، وجد على عبدك بفضلك، إنك ذو فضل عظيم. وصل يا رب على محمد وآله الطاهرين.
محمد وآل محمد. زيارة عاشوراء، جزاكم الله خير الجزاء. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليك يا أبا عبد الله، السلام عليك يا ابن رسول الله، السلام عليك يا ابن أمير المؤمنين وابن سيد الوصيين، السلام عليك يا ابن فاطمة سيدة نساء العالمين، السلام عليك يا ثار الله وابن ثاره والوتر الموتور، السلام عليك وعلى الأرواح التي حلت بثنائك، عليكم مني جميعا سلام الله أبدا ما بقيت وبقي الليل والنهار. يا أبا عبد الله، لقد عظمت الرزية وجلت وعظمت المصيبة بك علينا وعلى جميع أهل الإسلام، وجلت وعظمت مصيبتك في السماوات على جميع أهل السماوات، فلعن الله أمة أسست أساس الظلم والجور عليكم أهل البيت، ولعن الله أمة دفعتكم عن مقامكم وأزالتكم عن مراتبكم التي رتبكم الله فيها، ولعن الله أمة قتلتكم، ولعن الله الممهدين لهم بالتمكين من قتالكم. برئت إلى الله وإليكم منهم ومن أشياعهم وأتباعهم وأوليائهم. يا أبا عبد الله، إني سلم لمن سالمكم وحرب لمن حاربكم إلى يوم القيامة. ولعن الله آل زياد وآل مروان، ولعن الله بني أمية قاطبة، ولعن الله ابن مرجانة، ولعن الله عمر بن سعد، ولعن الله شمرا، ولعن الله أمة أسرجت وألجمت وتنقبت لقتالك. بأبي أنت وأمي لقد عظم مصابي بك، فأسأل الله الذي أكرم مقامك وأكرمني بك أن يرزقني طلب ثأرك مع إمام منصور من أهل بيت محمد صلى الله عليه وآله. اللهم اجعلني عندك وجيها بالحسين عليه السلام في الدنيا والآخرة. يا أبا عبد الله، إني أتقرب إلى الله وإلى رسوله وإلى أمير المؤمنين وإلى فاطمة وإلى الحسن وإليك بموالاتك وبالبراءة ممن قاتلك ونصب لك الحرب، وبالبراءة ممن أسس أساس الظلم والجور عليكم، وأبرأ إلى الله وإلى رسوله ممن أسس أساس ذلك وبنى عليه بنيانا.
وجرى في ظلمه وجوره عليكم وعلى أشياعكم، برئت إلى الله وإليكم منهم، وأتقرب إلى الله ثم إليكم بموالاتكم وموالاة وليكم، وبالبراءة من أعدائكم والناصبين لكم الحرب، وبالبراءة من أشياعهم وأتباعهم. إني سلمان لمن سالمكم، وحرب لمن حاربكم، وولي لمن والاكم، وعدو لمن عاداكم. فأسأل الله الذي أكرمني بمعرفتكم ومعرفة أوليائكم، ورزقني البراءة من أعدائكم، أن يجعلني معكم في الدنيا والآخرة، وأن يثبت لي عندكم قدم صدق في الدنيا والآخرة، وأسأله أن يبلغني المقام المحمود لكم عند الله، وأن يرزقني طلب ثأري مع إمام هدى ظاهر ناطق بالحق منكم. وأسأل الله بحقكم وبالشأن الذي لكم عنده أن يعطيني بمصابي بكم أفضل ما يعطي مصابا بمصيبته، مصيبة ما أعظمها وأعظم رزيتها في الإسلام وفي جميع السماوات والأرض. اللهم اجعلني في مقامي هذا ممن تناله منك صلوات ورحمة ومغفرة. اللهم اجعل محياي محيا محمد وآل محمد، ومماتي ممات محمد وآل محمد. اللهم إن هذا يوم تبركت به بنو أمية، وابن آكلة الأكباد اللعين ابن اللعين، على لسانك ولسان نبيك صلى الله عليه وآله، في كل موطن وموقف وقف فيه نبيك صلى الله عليه وآله. اللهم العن أبا سفيان ومعاوية ويزيد بن معاوية، عليهم منك اللعنة أبد الآبدين. وهذا يوم فرحت به آل زياد وآل مروان بقتلهم الحسين صلوات الله عليه. اللهم فضاعف عليهم اللعن منك والعذاب الأليم. اللهم إني أتقرب إليك في هذا اليوم وفي موقفي هذا وأيام حياتي بالبراءة منهم واللعنة عليهم، وبالموالاة لنبيك وآل نبيك عليه وعليهم السلام. اللهم العن أول ظالم ظلم حق محمد وآل محمد، وآخر تابع له على ذلك. اللهم العن العصابة التي جاهدت الحسين وشايعت وبايعت وتابعت على قتله. اللهم العنهم جميعا.
السلام عليك يا أبا عبد الله وعلى الأرواح التي حلت بفنائك. عليك مني سلام الله أبدا ما بقيت وبقي الليل والنهار، ولا جعله الله آخر العهد مني لزيارتكم.